سفيان كيجي كيعاوننا في هاد الشهرين ديال العطلة، كيخدم فيها هويا وكنتعاونوا معاه، حنا نتعاونوا معاه. هو مسكين الحالة ديالو ضعيفة شوية، كيجي منا كيستافد الخدمة، منا شحال ديال الحوايج، كيتعلم التجارة، كيتعلم شحال ديال الحوايج. ومن العائلة كيجي كل صيف كيجي يخدم معنا هنايا. بزاف ديال الدراري كاين اللي ما كيسافرش كيجي كيخدم مع دراري التجارة هنايا. انا اول حاجة كنقرا في la fac دابا، او مني كنسالي القراية ديالي كنجي كنخدم، كنترزق الله على راسي. اول حاجة كنعاون والديا شوية وكنعاون راسي شوية، حيت بنادم كتمشي la fac هي اول حاجة كتلقى خاصك تكري حي الجامعي، ما كاينش شي واحد ما سميتو فين تكون، واحد ما سميتو فين دير، ما كاينش، فهمتي؟ كاين بنادم دابا la fac خاصك الحي الجامعي، ما كاينش شي حاجة اللي ما فيهاش النسبة ديال ما سميتو شي مساعدة ولا شي حاجة، ما كاينش. دابا روح في الحي الجامعي خاصك اول حاجة خاصك تكري من الكرا، من الاحسن ليك، حيت الجامعي ما كاينش شي فرص ديال باش تريح تكون مرتاح بالك، ما كايناش، خاص ضروري تكري باش دير. واول حاجة كتخدم على راسك باش تكون راسك ما سميتو، ومني كتمشي كاع للحي الجامعي كتلقى بدا راسك راه عندك مصايريف باش المهم باش ما تاكل وتشرب وتشري كتيبات. الله يجعل البركة. خويا بالنسبة لهاد الناس اللي كيجيو يخدموا معنا في الصيف، كيبغيو يعاونوا راسهم بشوية الكتوبه وشوية اللبس وهادي. بنادم كيكون من والديه ما في حالهمش، يلاه مكافي مع الزمان، وكعارف الحالة ديال الزمان، الماء الضوء كلشي غالي والكتوبه غاليين. الانسان ما كيجيش قاصد عندك باش يتعلم، كيجي قاصد على حساب الفلوس باش يديباني راسو، هذا هو الاساس عنده هواية. مال الصنعة ما كيديرش فيها عقلو، بنادم مسكين عقلو في القراية، باغي يقرا باش يوصل، كيجي كيضرب تماره اللي فوق الطاقة ديالو باش يمكن له يوفر شوية باش يشري كتوبة ويشري اللبس، حتى هو يبان نهار في الدخول المدرسي يبان بحالو بحال ولاد هذوك الناس اللي بلا ما نبقاو نهضروا. هادشي اللي كاين.